أوقاتكم بكل خير. صواعق رعدية عنيفة الآن مع أمطار غزيرة بالتحديد السودة. تاريخ اليوم 24/12/1443. تصوير أخوكم خالد بن سعود. أسعد الله أوقاتكم بكل خير. صواعق رعدية عنيفة الآن مع أمطار غزيرة بالتحديد السودة. تاريخ اليوم 24/12/1443. تصوير أخوكم خالد بن سعود. أسعد الله أوقاتكم بكل خير. صواعق رعدية عنيفة الآن مع أمطار غزيرة بالتحديد السودة. تاريخ اليوم 24/12/1443. تصوير أخوكم خالد بن سعود. أسعد الله أوقاتكم